البنات، كيف ما كتشوفوا، اليوم غندير معكم واحد العشاء خفيف، واحد la salade واعرة كتجي روعه. المهم، كيف ما كتشوفوا، هي عندي الخضره، عندي هنا اللوبيا اللي مقطعه ومسلوقه، وعندي هنا خيزو، عندي هنا الخيار، عندي واحد جوج البيضات، عندي واحد الحبة مطيشه كبيره، عندي هنا الباربه، عندي البطاطا ثلاثة الحبات صغار، عندي هنايا لسان الطير كيف ما كتشوفوا، عندي هنا واحد جوج الزازارات، جوج خيزوات محكوكين، عندي هنا الخس، وغنرافقها بشلاضه كيف ما كتشوفوا، عندي فيها مطيشه هي، وعندي فيها الخس هذاك الجرجير، وعندي فيها هنا الخيار، شوية القزبر ومعدنوس مخلطين، وغنرافقها بفخيدات ديال الدجاج كيف ما كتشوفوا. ها هما، عندي هنا الفخيدات ديال الدجاج، غنديرهم غير بالحامض وشوية ديال السكينجبير، خرقوم العرق، بابريكا، الملحة وهاد المنسم. ضروري ديري معاهم هاد المنسم مع الفخيدات باش يجيو زوينين. وعندي هنايا المايونيز باش غنخلط به لسان الطير. عاود الروز ديري لسان الطير حيت هو بالقمح. وعلى بركة الله غادا نبدا نقاد ونعاود نوري لكم ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا، ها هو الدجاج اللي رقدته، درت فيه الثومه صينه، تكيتو بالموس، يعني تقبتو بالموس ودرت فيه الثومه صينه كيف ما كتشوفوا. حنا غير جوج الافراد دابا، حنا جوج الافراد، درت على قدر ديالنا. هو دابا غنديرو هنايا وغندير فيه واحد ربع كاس ديال الماء ياك، وغادا نسد عليه في الفران ونخليه يطيب على خاطرو. واحد الزول انا كيعجبني فلفله كما كتشوفوا، ونكمل معكم. كيف ما كتشوفوا البنات، ها هي دابا وجدات، ها la salade كيف ما كتشوفوا، ها هي، تبارك الله ما شاء الله. ها شلاضه، ها هما الفخيدات محمرين كيف ما كتشوفوا.